مواليد الجوزاء باختصار وقت الجد والحظ الكبير بلش. انت زعيم الابراج بدون منازع، انت الاكثر حظا، انت بتقدر تجرب حظك ورقة يا نصيب، استثمار بدخل معين، انت داخل على شهرك، على عيد ميلادك بكل نشاط وحركه، مدعوم من كل الكواكب، من كل كواكب الارض ببرجك، الشمس، المشتري، كوكب السعد الاكبر، الزهرة، كوكب السعد الاصغر، ورح تقدر ينضم لهم كمان كوكب عطارد اللي هو كوكبك الاساسي نهار الاثنين، وبتكون عندك المجد من اطرافه. بالاضافة للخبر الاجمل والاهم انه كل هيدي الكواكب ببرجك بتشكل مثلثات فلكيه مع كوكب بلوتو من الدلو، يعني هيدي الخلطة الفلكية بتفتح قدامك ابواب المجد والشهرة والتنويع والحظوظ الكبيرة الدسمة، تأثيرات فلكية هوائية كتير كتير حلوة، حلوة قد ما بدك، مثمرة. نظم شغلك، رتب أولوياتك، واستفيد من الحظ بالأخص السبت والأحد مع وجود القمر ببرج الحمل يلي بيفتح قدامك أبواب جديدة من التقدم، من الربح، من موقع مشجع وداعم لإلك، بتكون ديناميكي، عندك حركة كتيرة وبيعطيك طاقات كبيرة وتنطلق بطريقة جيدة، بتساوم، بتفاوض، أنت الأقوى، بتنعم بأوقات مميزة من الإشراق والنجاح وبلوغ الأهداف. لكن بدك تنتبه شوي من تأثيرات القمر ومن الثور بين الاثنين والأربعاء، 3 أيام في مواجهة فلكية لإلك بتتداخل الأمور مع بعضها. الأفضل إنه ما تجازف بمشروع جديد، وإنه تعيد حساباتك أكثر من مرة وترتب أولوياتك. بتتحسن الأمور، بتتسهل الظروف لحظة وصول القمر الجديد لبرجك. شو بدك أحلى من هيك بهيدا الأسبوع؟ الخميس والجمعة يومين كتير حلوين بغيروا لك قدرك وبتفرح ببعض الفرص حتى تجتاز دورة من التجدد وتصحح فيها. كل السنة رح تكون منطلق بقوة، بقوة كبيرة، بتحقق أمنياتك وطموحاتك. يعني أيام للجديد والتجديد، للبدايات الواعدة على مختلف الأصعدة. بتمنى أنك تكون أوضاعك تحسمها، الأوضاع الأموال المشتركة سواء كانت مالية أو مهنية أو عاطفية. ألف ألف مبروك للجوزاء وعقبال 100 سنة إذا كنت عم تحتفل بعيد ميلادك. عاطفيا بتحمل لك تأثيرات الزهرة يلي بعدها عم تسكن ببرجك، أجواء حلوة رومانسية عاطفية، علاقات عاطفية مهمة، بتتمتع بعواطف بأوجها، رح تكون ورح تكون على وئام وانسجام مع الشريك والأهل والأولاد. أما العازب بيتمتع بشعبية كبيرة وبتكون قدرته على استقطاب عدد كتير من المعجبين عالية جدا، وهالأمر بخليك تعيش أفراح وملذات ولقاءات شخصية واجتماعية، بتقدر تستفيد من أجواء رومانسية كبيرة مناسبة، وبتتلقى جواب أو عرض للزواج أو الخطوبة. ألف مبروك.